بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الذين يقيمون الصلاة مما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا ولهم درجات من ربهم ومغفرة ورزق كريم. كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون. وإذا يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم تودون أن غير ذات الشوكة يكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون. وإذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم إني ممدكم بألف من الملائكة مردفين. وما جعل الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم وما النصر إلا من عند الله إن الله عزيز حكيم. إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجزا من الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام. إذ يوحي ربك للملائكة أني معكم وثبتوا الذين آمنوا سألقي في قلوبهم الذين كفروا الرعب واضربوا حوك كالأعناق واضربوا منهم كل بنان. ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب. ذلكم فذوقوا أن للكافرين عذاب النار. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا ولا تولوهم الأدبار ومن يولهم من يومئذ دبره إلا متحركا لقتال أو متحيزا إلى فئات فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير. فلم تقتلهم ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى وليبلي المؤمنين به مؤمنين منه بلاء حسنا إن الله سميع عليم. ذلكم وأن الله موهن كيد الكافرين. إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح وإن تنتهوا فهو خير لكم وإن تعودوا نعود فلن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت وأن الله مع المؤمنين. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم لا تسمعون ولا تكونوا كالذين كانوا سمعنا وهم لا يسمعون. إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون ولو علم الله في خير لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم موردون. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله والرسول إذا ما دعوكم لما يجيبكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه يحشرون. فاتقوا من فتنة الله تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فأواكم وآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون. يا أيها الذين آمنوا لا تحزنوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم. وإذ يمكركم بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. وإذا تتلى عليهم آياتنا قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا إن هذا إلا أساطير الأولين. وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فامطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. أما لهم لا يعذبهم الله وهم يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا أولياءه إلا المتقون ولكن أكثرهم لا يعلمون. وما كان صلاة من البيت إلا مكاء وتثدية أو ذوقوا العذاب ما كنتم تكفرون. إن الذين كفروا ينفقون أموالهم يصدوا عن سبيل الله ينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يعلمون والذين كفروا إلى جهنم يحشرون. ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعده على بعض فيشركمه جميعا فيجعله في جهنم أولئك هم الخاسرون. قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف ويعودوا قد مضت سنة الأولين.
وقاتلوا حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله فإن انتهوا فإن الله بما يعمل مثير وإن تولوا فاعلموا أن الله مولاكم نعم المولى ونعم النصير واعلموا أن ما غنمتم من شيء فإن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل وإن قلتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير إذا أنتم بالعتبة الدنيا بالعتبة الفسقى والركم وأسفل منكم ولو تبعتم لاختلفتم في الميعاد ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا ليهلك من هلك عن بينة ويأتي من أيام بين وأن الله لسميع عليم إذ يريكم الله في منامك قليلا ولو أراكم كثيرا لفشلتم ولا تنازعتم في الأرض ولكن الله سلم إنه عليم بذات الصدور وإذ يريكموهم إذا التقيتم في أعين قليلا ويقللكم في أعين ليقضي الله أمرا كان مفعولا وإلى الله ترجع الأمور يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون ويطيعوا الله والرسول ولا تنازعوا وتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس يصدون عن سبيل الله والله بما يعملون محيط وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم وقال لا غالب لهم لو أن لكم اليوم من الناس وإني جار لكم فلا تراد الفئتان ناكس على غبي وقال إني بريء منكم إني أرى ما ترون ما لا ترون إني أخاف الله والله شديد العقاب إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض غر هؤلاء دينهم ومن يتفكر الله فإن الله عزيز حكيم ولو ترى إذ وفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق ذلك بما قدمت أيديهم وأن الله ليس بظلام للعبيد كذاب آل فرعون والذين من قبلهم كفروا بآيات الله فأخذهم الله بذنوبهم إن الله قوي شديد العقاب ذلك بأن الله لم يكن مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم أن الله سميع عليم كذاب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآيات ربهم فأهلكناهم بذنوبهم وأغرقنا آل فرعون وكل كانوا ظالمين إن شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون الذين عاهدتم منهم ثم ينقضون عهدهم بكل مرة وهم لا يتقون فإما تثقفنهم في الحرب فاشردهم من خلفهم لعلهم يذكرون وإما تخافون من قوم خيانة فانبذهم إليهم على سواء إن الله لا يحب الخائنين ولا يحسبن الذين كفروا سبقوا إنهم لا يوجزون ويدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل تريبون بعدوا لله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله أنه يعلم ما تنفقون من في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون وإن جنحوا للسلم فجنح لها وتوكل على الله إن الله هو السميع العليم وإن يريدوا أن يخدعوكم فإن حسبك الله هو الذي يجدك بنفسه وبالمؤمنين وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم يا أيها النبي يسبك الله ومن تبعكم من المؤمنين يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200 وإن يكن منكم 100 يغلبوا ألفا من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا وإن يكن منكم فئة صابرة يغلبوا 200 وإن يكن منكم 1000 يغلبوا 2000 بإذن الله والله مع الصابرين ما كان نبيا يكون له أثناء حتى يسخن في الأرض تريدون عن أرض الدنيا والله يريد الآخرة والله عزيز حكيم لو كتاب من الله سبق لمسكم فيما أخذتم عذاب عظيم فكلوا مما غنمتم على طيبا واتقوا الله إن الله غفور رحيم يا أيها النبي كل من في بأيديكم من الأسرى أن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتيكم خيرا منها ويخذ منكم ويغفر لكم والله غفور رحيم وإن يريدوا خيانتك فقد خانوا الله من قبل فأمكن منهم والله عزيز حكيم إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك بعضهم أولياء بعض والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا إن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم وبينهم ميثاق والله بما تعملون بصير والذين كفروا بعضهم أولياء بعض إلا أن لا تفعلوا فتكون فتنة في الأرض وفساد كبير والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آمنوا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق كريم والذين آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم أولئك معكم أولي الأرحام بعد أولياء أولى بما في كتاب الله إن الله بكل شيء عليم